السلام عليكم الخوت ديالي، مرحبا بكم من جديد. معكم الاخ رضا من قناة عالم رضا، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت، اليوم كما شاهدنا القمه النارية اللي جمعت بين نادي توتنهام الانجليزي ونادي ليفربول الانجليزي على الدوري الانجليزي. شاهدنا تألق كبير ليفربول في الشوط الأول، ثلاثية مقابل هدف واحد. واحد السربة خوتي داروا ليفربول توتنهام ماشي عادية. في الدقيقة 5 سجلوا الهدف الأول، في الدقيقة 10 سجلوا الهدف الثاني، في الدقيقة 20 سجلوا الهدف الثالث، وفي الدقيقة 35 توتنهام سجلت الهدف الأول ديالها. في الشوط الأول انتهت المباراة ب3-1. توتنهام لا يطمئن في الدوري الانجليزي هذا الموسم. الخوت ديالي، حتى نتوما لا شاهدتوا هذه المباراه، بغيتكم تعطيوني رايكم في التعاليق على هذه المباراه. صراحة توتنهام مشلل اخوتي، مصبن، ولكن ليفربول لا ثقة فيه، يقدر يعود توتنهام في الشوط الثاني بشي 3-3. كرة هذه شي ريمونتادا تاريخية يقدر يديرها توتنهام، ولكن ما باليش ليفربول غادي تدخل، غادي تسجل الهدف الرابع والخامس وغادي تسالى المباراة ب5-2. الخوت ديالي، خليو لي الرأي ديالكم في التعليق، ورأيكم راه مهم بالنسبة لينا حنايا. شكرا لكم جزيلا. كان معكم الأخ رضا من قناة عالم رياضة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.